السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله صباحكم بالخير وبالمسرات، ويا هلا ويا مرحبا. ملايين تردفها ملايين، وصلوا على محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا محمد. شلونكم؟ مساكم طيبين، عسى اموركم زينة. تحسبوني سافرت ولا رحت يمين ولا رحت يسار؟ على حطة يدكم، والأمور طيبة، بشركم بخير ونعمة. واليوم سرحت هالصبح من الحوية وجيت عند البل، مشوار تقريبا 170 كيلو، والأمور طيبة. انشغلت اليومين اللي راحت بالصديق، خوي الصديق عنده مراجعة. يلا حيه، شلونك الصديق؟ عساك طيب؟ لا تعبت؟ الحمد لله رب العالمين. اي والله. كيف حالك انت؟ والله في خير طال عمرك، كل شيء الحمد لله. بعد خلصنا مراجعتك حقت المستشفى، والله يقومك بالسلامة ان شاء الله. وش عندنا نجي نستانس عند البل ننبسط. اي انت اصابتك شنو هي؟ كسر في الحوض. الحمد لله على كل حال. 3 كسر في الحوض. الحمد لله على كل حال. ولي 3 شهور. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. للدكتور ويقول لي حالتك مستقرة الحمد لله. يلا لك الحمد والشكر. لكن الحمد لله مستانس. الحمد لله. الحمد لله. تصدق اني ما دريت انها 3 شهور. والله 3 شهور الحمد لله، لكن كويس الحمد لله ولا حسيت. يا ربي لك الحمد. المعافية الحمد لله يا مستراح. اي والله رب لك الحمد. اي والله. وراد بالحمد لله الحين ماشي. ابك دندن وغن. جزاك الله خير. دندن وغن علي الطلاق يا الصديق لو تقعد سنة. والله بس احنا ما نبغاك تقعد سنة، ان شاء الله تقوم بالعافية. الحمد لله شهرين ان شاء الله. والله ان شاء الله لو تقعد سنة. مشيت سنة. دندن وغن. راتبك ماشي وانت خوينا والله ما تضد ولا تضام، وحنا روسنا حيه بس. بيض الله وجهك. اطلع خرق سنود، رق سنود. الله خير الحمد لله. يا زينك. بيض الله وجهك. الله يسعد قلبك. يا هلا مرحبا. طيب تبغى نتسابق انا وياك؟ الحين؟ الحين ما اقدر ارجع. شهرين وتعال، يمكن اسابقك ممشى. بيض الله نعم يا مبين. مبين كيف حالك يا مبين؟ الحمد لله. طيب؟ طيب. امورك تمام؟ تمام. كل كويس؟ كويس كويس الحمد لله. نفر يجي من هنا من هنا؟ في نفر يجي ولا ما يجي؟ لا ما يجي نفر. ما يجي نفر. ايه. جمل كيف؟ كيف؟ جمل كيف؟ يوم كذا وين جاني ما وش تضحك منه؟ ما اعرف عربي. جمل كويس؟ كويس كويس. ايه انا اقول جمل كيف وانت ترد علي جمل كيف. ايوه وش علومك؟ وضعك تمام، امورك زينة، مرتاح، مستانس؟ عربي ما في معلوم. لازم معلوم عربي، لازم معلوم. كيف الحال؟ وشلونكم؟ طيبين؟ عساكم بخير؟ يلا حيه، خزك طزك، جاك علوم، منا كذا كذا، هنا هنا، لازم معلوم كله. صح؟ صح؟ صح.